اليوم احنا يم وكالة كودو كودو، تعال خلينا نشوف ايش عندهم اكلات. السلام عليكم. عليكم السلام، اهلا وسهلا. شلونك كابتن؟ على عيني. شلون صحتك؟ هلا والله. اخباركم؟ احنا اليوم باحد افرع كودو كودو. على راسنا. انتم بالعراق كم فرع؟ 16 فرع. متوزعين يعني من الشمال للجنوب، مو صحيح؟ بالضبط، الفرع الرئيسي بالعامريه. احنا اليوم جايين ندور، نريد تشكيله على ذوقك. نورت، على راسي. بما انه انتم شنو؟ ادمان القرمشه، هذا شعاركم، مو صحيح؟ صحيح. احنا اليوم نريد نجرب حتى نصير مدمنين القرمشه. صار، تدلله. يلا، انتظر التجهيز. صار. كابتن. عيني. شنو عرضكم بالنسبة لمتابعين صفحات برنسو اللي هي على الفيسبوك وعلى انستغرام وعلى التيك توك؟ العروض بلشت من اليوم، خصم 20% داخل الصاله اللي يجون من طرف برنسو. يعني اللي يجي هنا بداخل الصاله له خصم؟ بالضبط، اللي بداخل الصاله له خصم 20% لمدة اسبوعين. ابتداء من يوم 12 شباب. من يوم 12. هاي الصاله الداخلية بالنسبة للشباب، هاي مكان العوائل او صاله العوائل. مكانهم بحي الشرطه، وسط شارع الاطباء. انا اقصد من اصدقاء طبعا. صحيح. انت اصدقاء ان شاء الله، انت ان شاء الله صديق للكل. احنا نريد من سلم. عندك تشرح لنا على هذا، هاي شنو؟ هاي شنو الموجود هذا فيها؟ finger. بهارات خاصة بالوكاله، بيها نوع يعني من الاعشاب وهاي الامور. زين، هذا اللي عندك شنو؟ عندك هذا قطع crispy بدون عظم. اكو الناس يعني ترغب بعظم مثل كنتاكي. هذا. واكو ترغب بدون عظم. حلو. هذا اللي بعظم وهذا اللي بدون عظم. تمام. بالضبط. هاي؟ عندك هنا chicken لافينو. chicken لافينو. chicken لافينو تيجي قطعة مقرمشة دجاج. الريحة صدر دجاج. بداخلها جبن، زيتون، شرائح طماطة وخس. انا ما اتحمل لا الريحة ولا الشكل. صحيح. بقى عندنا هذا اللي هو الريزو، شنو؟ ريزو special. special، اي، قلت لي عليه. تم الريزو وعليه قطع دجاج. تمام، شنو المميز به هذا؟ مميز به اكيد يعني الصوص اللي خاص بالوكاله، صوص كودو، الدجاج مالته خضار يمكن بيها نفس الخضار. الشيء. بالضبط. يعني فلفل وهاي هو طماطم. يعني كل شيء بيه طيب. هذا مختلف يعني شوية. بالضبط. يعني مو كلاسيكي مثل ما نشوفه بغير اماكن. صحيح، مختلف. اذا وهذا الصمون طبعا يجي ويا الوجبات. بالضبط، ويا هاي الوجبات. ويا هالوجبات. بالضبط. تمام. عندك الصوصات. الصوصات إيه. ثوميه، كالسلو. خلي افتح الثوميه لان انا من عشاق الثوميه. هاي الثوميه بهذا اللون هل كريمه. كريمة، الكريمه، تمام. هاي وحده، هاي الكولسلو، كورسلو. كولسلو. تمام. صوص كودو. صوت هذا الخاص بالوكالة. بالضبط. الخاص. بالضبط. خلطتكم السريه. صحيح. زين، انا اقدر اخذ خلطتكم السرية؟ لا. ممنوع؟ ممنوع. اجي اخذها منه، انا اكلها واروح. الادارة ابو المطعم ما يعرف كل شيء عن الخلطات، يعني بس عاش الشيء. إيدك، عاش إيدك. لا، هذا شيء خاص بكم اكيد. بالضبط. هذا الاخيرة قلت لي بالاعشاب. هذا بالاعشاب. هاي الصوص الاخير بالاعشاب. عندك هذا الصوص يعني number 1. زين. هاي حلقات بصل. حلقات البصل المقرمشه. بالضبط. طبعا انا هاي من يعني عشاقها. من عشاقها، جاي عليكم اكثر من مرة نوبات، يعني اطلب بس هذا الطلب يعني. صحيح. اخذه double يعني. صحيح. اطلب الطلب واخذ من هذا double. بالضبط. هذا بهذا الشكل صحيح. الف عافية. يكون العرض شامل كل الاكلات، مو صحيح؟ اكيد. بس كل يكون الأكل. لازم بالصاله. اليوم تجربتنا بكودو كودو. كودو كودو اكله كلش طيب، عنده اكثر من صلصه طيبة. تاريخ اليوم تاريخ 12، سووا لكم عرض خاص لمتابعين برنسو، هو خصم 20% داخل المطعم او داخل الصاله. من تاريخ 12 لمدة اسبوعين. لا تنسونا بالدعم بال like والمشاركة، ونشوفكم بخير وهلا بالغوالي.